السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم كريم زف في فيديو جديد ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا ردة الفعل ديال الجزائري على الخطاب ديال الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون الاخير. الفيديو عبارة على جزائري كينتقد الخطاب الأخير ديال الرئيس الجزائري وكيبين بعض المغالطات اللي كاينة والخطاب الشعبوي اللي أكل عليه الدهر. طبعا الحال بالحق لا زال ذلك الخطاب الشعبوي طبعا الحال يحرك مشاعر الجزائريين، لأن ديك الفيديو ديك الكلمات الشعبوية كتكون سهلة باش تدور في السوشيال ميديا وتدور مقاطع مقطعة في التيك توك ولا مقاطع في الانستغرام. لهذا هذا الشاب الجزائري ذو فطنة على بال، عارف القوالب ديال الخطاب الشعبوي، ايضا عارف في الجزائر شنو كتعاني من داخل. نشوفوا باش ما نطولش عليكم بزاف، نشوف هذا الشاب الجزائري شنو قال في الخطاب ديال عبد المجيد تبون. قبل ما نبداو نشوف الفيديو كنتمنى من صميم القلب ما تبخلوش عليا بالضغط على زر لايك، ايضا عملوا سبسكرايب، ايضا عملوا شي كومونتير حول هذا الفيديو. علقنا على اسمه خطاب تبون الاخير هذا مع الصحافه. خاوتي واش تعلق؟ على بالك ولاو يستهزاو بين الصحافه الان العربيه والصحافه الفرنسيه والغربيه، يستهزاو بينا. بكري كانوا يستهزاو رئيس معاق، الان رئيس بهلول يمد ارقام، مد قالك 200 مليار دولار صدرتها شركه ناشئه. وصدرت باش جابت 200 مليار دولار؟ وصدرت جيب لي وصدرت باش جابت 200 مليار دولار؟ رقم فلكي والله، غير كاذب مليار بالمية كاذب. 200 مليار دولار تكذب على الناس. وزيد يمد ارقام فلكيه في المياه، قال لك المواطن الجزائري راح يولي انهار تحت رجله تمشي، والواقع ما كانش، الماء ما كانش. سيدي على الاقل ديروا بروباغندا هكذا ورضيوا الشعب بخطاب جديد. عندك 20 مستشار يخلصوا من الخزينه العموميه، ما قدروش يديروا لك خطاب شباب هكذا تتكلم فيه بارقام حقيقيه تعالج فيه مشاكل الشعب. التضخم، ارتفاع الاسعار الفاحش في كل المجالات. كاس تاع تشرب فيه الماء ولا يسوى 100,000، كليماتيزور يسوى 20 مليون و15 مليون وكذا، وتجي تحصل لي في التجار واللي نحكموا نقطعوا. كيف اللي تحكموا؟ افتح السوق، ايش عليه سوق مفتوح وتنوع في الاستيراد وريشه، خلي يا سيدي يستوردوا بدراهمهم. الناس عندها دراهم وحابه تستورد وحابه دير تجاره في الجزائر ومنا. نتوما اللي راكم غالقين على الشعب، نتوما اللي غالقين على الشعب. البريكس نفس الكلام. روحوا شوفوا خطاب تبون من اللي جا رئيس اليومين هذا، نفس الهضره. يتكلم على سكه حديديه من الجزائر العاصمه لتمراست، قال لك دير 12 ساعه. راحوا هكذا العباد الخبراء وكذا من حسبوها، لقاوها 175 كيلومتر في الساعه يمشي القطار. قطار تاع سلع يمشي 175 كيلومتر في الساعه. اليابان وما دارتهاش هذه، قطار تاع سلع. وغير كاذب في كاذب. السكه ما كانش على ارض الواقع، انجازات. يتكلم على السكنات يا خوتي، يكذب. قال لك السكنات ما رانا نوزعوا منا. وين راك توزع في السكنات؟ علاه تكذب؟ اكبر كذاب مر على تاريخ الجزائر. والغريب انه هذا عنده مستشارين وعنده، وشوف ذوك الصحفيين هذوك ما كان حتى سؤال وجيه، سؤال يخدم الشعب، سؤال يعالج مشاكل حقيقيه للشعب، والو. والشعبويه في الخطاب، انا ما تبون هذا إلى راح عهدة ثانية والله غير كارثة، والله كارثة ستحل بالجزائر بأتم معنى الكلمة. 10 سنوات مع إنسان كما هذا، لا حول ولا قوة إلا بالله. صدقني العهدة الثانية بالك 50% من الشعب راح يهجر الجزائر.